السلام عليكم، this is your boy Big Reaction. رجعنا لكم الاولاد ب réaction جديدة كالعادة والعوايد من série الكاسترو المتواصلة الاولاد، فهمتني ولا؟ titre باختياركم انتوما. وحاليا الاولاد série الكاسترو ناجحة بالكدا بالكدا ما شاء الله، فهمتني ولا؟ ماخذه حظوظها، ونعرف علاش، خاطركم استنيتوها عندكم برشا، احمدوا ربي. و bien sûr انتوما اللي ربحتوها في ال sondage وهيك علاش تخدمت. sinon الاولاد titre باختياركم انتوما، الكاسترو شطر عفريت king، titre 8 دقائق كاملين كالعادة والعوايد الاولاد، فهمتني ولا؟ حاليا خادمين 19 دقيقه، 8 دقائق و8 دقائق ما شاء الله، فهمتني ولا؟ الكاسترو titre هابط في ال ZZH 5، فهمتني ولا؟ كالعادة والعوايد ما عندوش، عنده اكثر من 8 سنين الاولاد، يعني ايامات الكاسترو، ايامات الكاسترو نتاع، فهمتني، نتاع اللي مربط تربيطه اللي ما يفدلكش، فهمت كيفاش؟ وهيك علاش عارف اللي قاعدين تختاروا فيهم تيتروات. bien sûr كالعادة والعوايد الاولاد عندي الثقة في الذوق نتاعكم، فهمتني ولا؟ donc let's go نشوف شنو الفوضى مع بعضنا، نفهموا العملية بالكدا بالكدا. الكاسترو شطر عفريت king، شوفوا شنو الفوضى الاولاد، يلا وربي يستر. خاطر عارف اش معناها فوضى وش معناها كاسترو. New bitch motherfuckers. New bitch motherfuckers. King وصل message للقبائل، ما عادش قانون وما عادش فما حل المسائل. نيك التفاؤل قل لي تحب توصل وين، الكلام متاعي وانا بيه لي فكك وذنين. الكلام متاعي وانا بيه فكك وذنين، فككهم الوذنين يا bro، خاصة انه بال beat هكا وبالدخلة هكا يا bro، خاصة و8 سنين التالي الولاد ما تنساوش. ويجا تحت التوتة عروق مخي تخدم والبايم عندك موتة، انت سارق شوتة وانا اللي تعبت على الطرح. الحقيقة نعيش وما نخليش في قلبي بلاصة جرح، ما عاد الشرح تحبوا الحجرة تحبوا شكون يعافس الورقة. لحظة يبدي شبيه ال beat هكا الولاد، الولاد 8 سنين تالي ال beat تخدم هكا الولاد. الولاد يهديكم ربي، سمعت ال drop beat ولا ما سمعتهاش؟ تسمع في الديتايات ولا ما تسمع؟ بار الكاسترو، بار الكاسترو، القصوحية تاع الكاسترو علاش؟ ما نخليش في قلبي بلاصة جرح، ما عاد الشرح تحبوا الحجرة تحبوا شكون يعافس الورقة، تحبوا الحجرة تحبوا شكون يعافس. النسق الكل معايا فوق الكح طبس، العمى مزبس راب ولعبة اللي تسهرني، ربي كان لي يستحق ما استنيت شكون يوهرني، باين ما تظهرني لعبة صنعتها نفسدها، 200 و100 بار وكل كلمة في بلاصتها، كتيب 200 و100 بار وكل كلمة في بلاصتها، ما عنديش الخرم، ما عنديش حاجة منها وحاجة منها وهاربة ولا ساقة مع بعضها. موضوع خالق ناس تفيق بالزرارق، أنا ما علمتش على خاطر انتي سارق. king شكون اللي هز لي morale ي، ما نحبش واللي حاول يبقى قدره عندي غالي، ترجع. يا سمعتها سمعتها سمعتها، شكون اللي هز لي morale ي، ما نحبش واللي يحاول يبقى قدره عندي عالي. صاحبي صاحبي راني ما نحبش شكون يهز لي morale ي، اما اللي يحاول على عيني وراسي يا صاحبي. شكون اللي هز لي morale ي، ما نحبش واللي يحاول يبقى قدره عندي غالي، رجعني بالتوالي كيفاش في يدي ال volant، زهروني ما نسيتش في بالي والله يرحم الجون. الناس اللي هزتني، الناس اللي دزتني، الناس اللي كبرت كيفي حقي عطتني وريسبكتتني، الناس اللي فرحتني، اعداء ولا صحاب مش حلنا جعوبه ما تزيد فيا الصحة غراب. مش حلين جعوبه ما تزيد فيا الصحة غراب، رانا عمرنا ما ننساو العباد اللي دزت معانا والعباد اللي وقفت معانا صاحبي، عمرنا ما ننساوهم العباد هذوك. ما عين بعين لنا نعيشوا بال réflexe، غربه تعدي على براون وتروح للسوبيتكس، عباد بالعه سبونتكس اش من بيكس، مولوتوف كرير وكم يقهوي ما نشوش بريكس، هذه فاتاتك روحنا ياك انت وفاتاتك، انا نبت من الزهروني وانت تربي في حومة دماماتك، تحكي حياتك وعمرك ما كنت رزين، احمق يحكي لي على حومته بلغه حوم اخرين، احمق يحكي لي على حومته بلغه حوم اخرين. حتى جرت بيا الايام، اخر prof ريتو يمكن عامل ال neuvième، فلوسي شريت عوام، تلهيت في الحالة نيك، كنت بقيده معبيه جوانات ال génie informatique، جابد ال lyrique من اللي عشته مش اللي سمعت، ما هلكتش حياتي، جابد ال lyrique من اللي عشته مش من اللي سمعت يا bro، فرق راي تفرق تفرق تفرق. حشيت ونتسمى منعت، انت كبرت وضعت ما تربي تربيه حرشه، يمكن انا ذكي شوية اما انتوما بهيم برشا، في بالهم ملبوس من امري ما يقوس. بطل عملت برشا راب زبور، نخدم نعمل برشا فلوس بالملموس، بابا ما يكسبش معمل، جبت العطو ما دامش يمكن ربي يعرف ايش يعمل، دوس علي طايح رايح فيها جملة، فضايحو بالكيلو ويحب يعديني بجملة، لا ترب فضايحه بالكيلو ويحب يعديني بجملة. ويا bro يا bro، ال beat الولاد، ال beat يجلبك بالصفة عليك، لكن هو هذاك الصوت l'effet sound effect الولاد حاجة ماهيش عادية. وفرد الوقت الكسرو واللغة اللي قاعد يحكي فيها ب titre اسمه شطر عفريت، والمشكلة هذا الكل 8 سنين التالي. يا bro ايش تحكي؟ يا bro ايش تحكي؟ ايش مازال تحكي؟ ايش تفرج في ال réaction واسمع وصل. تربح مني عملة ولا تربح مني بهيم، نفيدك كان بحاجة واحدة معايا ما تنجمش تعيش بهيم king وبر نفيدك بحاجة واحدة معايا ما تنجمش تعيش بهيم. يا bro يزيك فيك. لما تحب تعودني ما عندك حتى حل، يا تتبعني يا تكنترني، مذكرك مذكرني حياتك قصيرة باللي توالد، نكتب تاريخي بغلط ومش نكتب فيه بالغلط، الاخر قال لي ناس تشوت وتنسى منين ال passe. نكتب تاريخي بغلطه وما نكتبش titre غلط، ما نكتبش تاريخ غلط، نكتب تاريخي بغلط وما نكتبش تاريخ غلط. اغزر الفرق، افهم. حشيتو لنا ناس تصك وتعرف كنت تطلع بالراس، كان جات حتى تمركي كي جورج كيما شاركي، وجوه ما تراهاش اول ما يتيح بقحبة توركي، كنت كلاب شركي كل كولكي ريو، عمرك شريت غراب مستحق البابا غيو، ما عادش حلوة فريو تول تعملني كبسلفي، القحب ولا صحة رقعة فاش قام الورق العرفي. القحب ولا بصحة رقعة فاش قام الورقة العرفي، ويحكي لي fact الولاد وزادت fact أكثر من أكثر. وقد ما قدمنا يا الكسر يا وخاي كان تسمع فيا، قد ما زدنا الشيء اللي تحكي فيه 8 سنين التالي تقولش متنبأ يا bro، خاطر السيء هذاك اللي تحكي فيه التالي ولا اكثر واكثر، فهمت؟ تتعاندوا على الفقر، تتعاندوا على الغناء، تتعاندوا على الكليبات، تتعاندوا على الغناء، تتعاندوا على البلاد، تتعاندوا على القحاب، قلنا ماني منيك يا جعوب يا ولاد القحاب، king على روحي لا عليكم لا عليه، والمال ماشي القحبه راسك امك اولا بيه، ما تجيبها لي سفيه. المال اللي ماشي القحبه وراس امك اولا بيه. للعنكوش فيك فخي، انت تكتب بستيلوك وانا اللي نكتب بمخي، نفحج على الموزيكا كي انت تكتب لي بستيلوك وانا نكتب لي مخي. désolé الولاد، ما الله غالب لازمني نقف خاطر برجولية شنو هي الفوضى هذه يا الولاد يا الولاد. على امك ونيكها لين تتعلم كلمة نيك امك في انا punchline تنيكها، تعمل في الغلط انت توا خلط، rap game فيون يا ميبون يا جيعان خلط، الراب هاوس خط وشكون الكذابه، دجالة جلابه صوت تقول بالعبابه، نشوف فيك ذبابة ومازالت مزبيل، واللي نعمل فيه مزايا يتسمى عندك تحصيل بش نشوف فيك ذبابة ومازال. بالله لحظة براس امك خاطر نشوف فيك ذبابة ومازالت مزبيل، نشوف فيك ذبابة ومازالت مزبيل. دي انت قلت له نشوف فيك ذبابة يزي فيه البركة، انت ذبانه. تخيلها تمشي الانسان تقول له هك انا نشوف فيك ذبانه صاحبي، تخيلها هكا. انا واحد من الناس يقولها لي صاحبي قلبي يوجعني برجولي. اللي نعمل فيه مزايا يتسمى عندك تحصيل بالجملة والتفصيل، نتاع بالقطعيه حبس ما زرتوش ربي ورضيت والديا، titre مش خطيه وما جيتش نشكيلك، والعاصمه تبقى عاصمة وما عنديش علاش نحكيلك، king وبرشا يحبوا غراب يفشلوا، ما تعطيش respect normal ساق ونحشلو، ينفخ صدرو وفشلو يفركسوا في عيوبي، بدنكم قاعد يكبر اما مخاخكم يا ذنوبي، ما تفهمش بدنكم قاعد يكبر اما مخاخكم يا ذنوبي. fact شكلكم مخيب عمايلكم، تقولوا ولاد صغار وفكيت لكم مبايلكم، ما عندي علاش نجملكم، اش تحبوا على التخريط، كباش خسرة في البطاحي اللي ندارت تنطح في حيط، تحب كباش خسرة في البطاحة اللي ندارت تنطح في حيط. تعبت والله تعبت يا bro، والله تعبت. شنيا الفوضى هذه؟ منين قاعد تجيب في الكلام؟ بالرسمي تقول مخك حطيته في الكتيبة يا bro يا bro. تحبوا على الضربات من البات للصبات، من السماعة للوكالة وقيد صغر وغلاط، بعد الجلسة امي تقطع في شعرها في باب بنات العصبات، خراف وما تحبوا اللطيف، تطحنوا للكتاف وتضربوا في الخفيف، وابنتكم مصنف وحكاياتكم نعيف، وكي نخلط ناس نظاف نبقى في مخي نظيف، king ماشي في بالهم بفلاحتي، حد ما قال لكم دوروا بزبي ولا بساحتي، حد ما قال لكم لا دوروا بزبي لا بساحتي يا bro، خليوني وحدي يا خويا. عليه راحتي انت اللي شبيك غلط، مش انا اللي ترمي عليه بلاه ونراتيك، ما كبرتش عليا غرت وعلى متاعي غرت، ممكن انا احرف اما انت طلعت غرت، هايشه متاع قرت حرام فيك اللقمة، غراب مشني فقمه مع الترم نعيش حقنه، هايشه بلا سكر يرك على المحك، باز ماكش متاع راب اكسبليكت وهاك تسك في العفش الترك والزيوان عندك ماري، باللي لبسوا خرجوا قعار كيف وتور في وكا بن نيو بوغاري، رد بالك. كابتني والله تطيح حضر وملا ذلان يا bro، مسكين اللي يحكي عليه والله. ماكش تاع البوم وخيارك تبقى مترجم، ترجم تسليط شو تحب واستفزاز، كانك على المتاع الزيت وما جيتش على الجاز. مش جديد عليا التفسير، نحكي لروحي من روحي على روحي نجرح الغير، نشرح نحكي لروحي من روحي على روحي مانيش تغيير يا bro. مش جديد عليا التفسير، نحكي لروحي من روحي على روحي نجرح الغير، نشرح تحير كلام في بلاصتو مانيش نلفق، مش تصبير زندياني في تاريخ يوثق، تحبوا على الانتحار راب بلا مسوار، نيكم الاضرار وشدها ونقيش حار، نيكم ال public ونيكم ام ال Coupe d'Afrique، حمر نفهم فيك سمعوني زمر وما تفهمني فروخ صغار، public نبار كل نسمع في رايك علاش، البومات ما تشريهاش لا يزيد تسمع بلاش، موزيكا ما تفهمهاش من فوق تنبر، سمعني واحد دبليم ويقول لي خير منك يعبر روسكم. fact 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 bro fact bro fact bro fact bro fact. من قبل ديما نقول راهو الوذن التونسية ياسر صعيبة الاولاد، علاش؟ خاطر التوانسة عندهم يا ذوق رفيع برشا يا عندهم فهمتني ولا يسمعوا بترمهم، واحدة من اثنين، مقسوم ال public نتاع تونس راهو مقسوم، يعني يا عندهم ذوقك اللي ماهوش عادي يا عندهم بالرسمي يسمعوا بترمهم، ولا فما فهمتني ولا الطرف الثالث اللي هما يحبوا rappeur برك، donc يكرهوا الرابورات الاخرين الكل وتلقاهم ينبروا على الرابورات الاخرين الكل، فهمت كيفاش؟ donc هذيك هي الوذن في تونس وفي العالم العربي plutôt، فهمتني ولا الكل على بعضها كيف كيف، فهمت كيفاش؟ donc صحيبي راهي صعيبة الحاجات اللي قاعدة تعمل فيها الرابورات وال hating اللي قاعدة تتحمل فيه راهو صعيب، خاطر مش في بلاصتو الجملة. ال rappeur يبدا يعرف روحه فاش قاعد يخرج، يعرف روحه فاش قاعد يخدم، وفرد الوقت يلقى فهمتني ولا كمشه مفرخ فهمتني ولا من 10 سنين ل 14 سنة مازالوا كيعرفوا اش معناها التليفون، تلقاهم يحبوا rappeur كهو يسمعوا به يحبوها كهو فهمتني ولا ما يعرفوش معناها راب، ما يعرفوش معناها تاريخ الراب، ما يعرفوش معناها لا راب لا barre لا beat لا حتى شيء، فهمت كيفاش؟ وتلقاه ينبر، فهمت كيفاش؟ donc ماذا بيك العباد هذوك ما تحاورش معاهم جملة، هذاك ما يعرفش يرابي، هذاك ما يعرفش يرابي، عندك الحق من الاخر. ما نكبر وفي قلبك الرجك عندي كانت تروح توجع نعبثلك بالوين وجهك طحين الكاس ما يواتي ونصفك كتواتي وما استعرفتوا بغلاطكم كان ما حكيت على غلاطي فرشت لكم حياتي. ما استعرفتوا بغلاطكم كان ما حكيت على غلاطي، تستناو فيا باش نحكي على غلاطي باش انتم تستعرفوا بغلاطكم، ويني شخصيتكم ما فهمتش. طي المنطق ما نتبعش تبع راب سمعت لروحي طريق فيك مش لازم تفيق مخك قدامي مفروض اسطورة وانا عايش وكيف نموت انت تموت عباد تقول حيوط تخسرهم ترقد فرحان قدام الناس وجوه يفيل وحدك طحان شعار المرحلة نيك سلعه تايوان واللي تشوفوا راكب فرقه قولوا له مبروك الحصان. انت سمعتوا واش قال لك؟ هذه اللي حبيت نقولها وما لقيتهاش. شعار المرحلة نيك سلعه تايوان واللي تشوفوا راكب فرقه قولوا له مبروك الحصان. انت كي يجيك واحد يقول لك فهمتني ولا هو عنده بهيم جايك ببهيم يقول لك راني شريت حصان، قول له مبروك الحصان. هكا لازمك تتعامل في تونس راهو، هك بالرسمي هكا باش تتعامل باش تلقى روحك مخك مرتاح. واحد ترى فيه بهيم ينهك فهمتني ولا يجي يقول لك راني شريت حصان، مبروك الحصان، صحة وفرحة، مبروك الحصان، أحسن حصان شفته في حياتي، واصل طريقك ما تقفش. هكاك لازمك تتعامل يا bro. يتعفت كريتي ولا ندين نبدع من بيتي تعلم عصبة خمم وحدك قبل ما تحلل شخصيتي ماكش متربي تفوت زبي من وقتاش وليت تربي جنبني خلي نموت وموت ربي king وال queen مش متاعي غدوة ما ضمنتوش وشي يطلع مش متاعي يمكن انت متاعي حتى with another man cause I don't have a fucking reason for try again. من زهروني جيت زمري متشرف من اول quatre barres اول titre تنجم تتعرف بكليب من اول quatre barres من اول titre تنجم تتعرف تفهم انا منين جاي من الزهروني صاحبي فهمتني ولا الحاجة ما تنساش. صندوق لوطه ولا الفوق ما طلبناش لي عنا ولا مزيت حتى مخلوق فما ربي الفوق وحده عليا قوي كان البهيم باندي اليوم يقولوا شكون الذكي باردة ولا سخونة شكون باش يربحونا 100 بار في ليلة وانت تقول الطيب في المدفونه ازرق 100 بار في ليلة وانت تقول الطيب في المدفونه يا bro وانت تقول الطيب في المدفونه يا التونة سبب مش نيواتي قحبه مش بطرونه وصلح روحك من غلاتي تراتي تلبس فيقتك باش تركز انا صبعي في عينك وانت توا بالغلط تتركز تعكز ننساك انا لنا وربي حذاك تعلم تربس تحب تكر على العباد معاك مشني كيفو ما بيفو كي تبوس رمك بوذنيك لسانك ما يخرجش titre كيفو رخيص كيفو سهل للترخيص نجيبك فيه نعملك معمل disaster ال cannabis rest in peace نهستر مش peace كل فستر تعفيس نتكستر ونقيس تحكيو على التكنيس نتكستر ونقيس تحكيو على التكنيس ملا لغة يحكي بيها فرد الوقت. ملا beat وملا ال sound effect نتاع ذي هبلتني الولاد قسما. ما اسمك شي علاء، ما homeboy تبربش تحصل راب وحده باب بلا معانا اللعب. ما homeboy تبربش تحصل راب وحده حل باب بلا ما اسمك شي علاء. يعني ديما الاولاد باش تلاحظ انه الكسترو ايه ليه راهو بالرسمي ما ينساوش بعضهم من قبل التو صاحبي، بالرسمي راهو duo inoubliable inoubliable بالرسمي. لا ومعايا انا علاش كي تدور زكم العالم واحد يكتب كيفي ما تلقاش، تكذب ما تحياش وتبكي على الاطلال، فرسوات جبود 160 طوال، ناس عليا تفلم ناس تسرق مش تتعلم، على قد ما عشت محنط عمري ما ريت موتة تتكلم. Yeah, I represent new bitch motherfucker. الولاد désolé ما باش نكمل نسمعها خاطر وملا beat وملا sound effect وملا titre وملا لغة، ويرحم والديكم على هالذوق الرفيع. الولاد يدي نحمد ربي عندي public يتبع فيا صاحبي بالرسمي عنده ذوق بالرسمي. الولاد راكم ما خيبتونيش من اي série نعملها، راكم كي تختاروا titre تختاروا titre والله اقسم بالله تخرجوا titre ماهوش عادي تختاروه صاحبي، côté عباد تفهم موزيكا هيك صاحبي اللي مشرفني، هيك علاش ديما ناخذ في رايكم، هيك علاش الاولاد كي تقولوا لي كذا كي تقولوا لي كذا راني نفرح فهمتني، ولا خاطر بالرسمي عباد تفهم موزيكا صاحبي. تفرج ال titre صاحبي. هكا نكونوا كمان réaction كاسترو شطر عفريت كينج، titre هبط عنده 8 سنين كاملين على الزد زد هاش 5، titre كاسح titre طاير كالعادة والعواد. الكاسترو صاحبي سوى 8 سنين تالي ولا تو باش تفهم اش معناها الكاسترو لازمك تسمع له التيتروات هذوما. الكلام راهو كيما قال هو ديما يقولها في التيتروات راهو مش للناس الكل، المفرخ الصغار راهي عمرها ما باش تفهمني، كلامي راهو مش للناس الكل فهمت كيفاش؟ بالرسمي خاطر مش للناس الكل، اللغة اللي يحكي فيها ماهيش للناس الكل، خاطر fire الاولاد حرفيا fire. تعرف شو معناها fire؟ اللغة اللي يحكي فيها صاحبي تهيبيك بطريقة تشنعك بطريقة انت بيدك ما تفهمش شنو صاير لك، تحس بسخانه من الداخل، مخك تحسه باش يتفور، واقف في يوم كنا قرابة 50 مرة صاحبي فهمت كيفاش؟ juste باش نفسر لكم باش انا نفهم، خاطر لازم هكاك صاحبي، كان باش يكثر عليك الشيء بالرسمي صاحبي مخك باش يتفور فهمت كيفاش؟ فرد الوقت الاولاد ال beat سبق عصره الكاسترو tout simplement الولاد، خاطر ال beat hard than motherfucker، الكاسترو hard than motherfucker الولاد، ال titre، اللغة، الحكايات صاحبي، البارات، ال flow، ماهوش قاعد يبدلك في ال flow ويعملك فيك الفازات فهمتني ولا باش يجلبك ولا صاحبي خرج لك اللي في مخك، قال لك هاني انت تكتب style ولا نكتب اللي في مخي كتب لك اللي في مخه صاحبي، خرج لك 8 دقائق 8 دقائق ما تنجمش تقلق، impossible كان تقلق، وهذيك قوة راهو الاولاد مش الناس الكل ينجموا يعملوها، فما رابورات تسمع لهم دقيقتين تقلق، déjà في دقيقتين يبدا معاود لك ال refrain 7 مرات، ما فماش refrain، 8 دقائق من غير refrain، ما هبط لك titre باش تفهم صاحبي، اخزر الفرق، اخزر الكاسترو وين واخزر العباد وين، فهمت كيفاش صاحبي؟ هكا نكونوا كملنا الكاسترو شطر عفريت كينج. الولاد titre ماهوش عادي ماهوش عادي ماهوش عادي فهمتني ولا؟ حاليا 3 تيتروات رياكتيت عليهم 3 حاليا، ما نجمش نحط الاخر فوق الاخر خاطر 3 صاحبي كلهم الفوق point à la ligne. وكالعادة باختياركم انتم الولاد واصلونا في الاختيار خاطر حاجة ماهيش عادية، الجملة جملة الولاد عندكم ذوق مش normal وعندي ثقة في ذوقكم صاحبي، هيك علاش من اللي بديت فاست السيريات راني ديما مخليكم باش تختاروا. بالنسبة للناس الجدد كان تحبوا تختاروا ال titre اللي بعد ال titre هذا في ال réaction الجاية اللي هي يومية كان ما فماش جديد bien sûr، ما عليك كان تحط ال titre اللي حاجتك بيه في commentaire، وكان ال public وكان العباد فهمتني ولا حطت لك اكثر جامات راه باش تخدم لنا من غدوه. donc الناس الكل عندها حظوظ انها تشوف réaction على titre تحبوه هي، ما عليك كان تحطه في ال commentaire. مرحبا بكم الاولاد، ان شاء الله تكون عجبتكم ال réaction، ان شاء الله تكون عجبتكم خدمتنا، نتقابلوا ان شاء الله في اقرب وقت ممكن. تنساوش اراءكم، كومنتاتكم، دنيتكم، اجواءكم، ال subscribe نتاعكم خاصة. مرحبا بكم على انستغرام بيجي ماتا رياكشن 22 minuscule. مرحبا بكم على تروفو ال plateforme اللي déjà حلينا فيها live الاولاد فهمتني ولا، و déjà تنجموا تخلطوا وتجيو. مرحبا بكم الاولاد فهمتني ولا، ما عليك كان في ال description اول lien تنزل عليه تعمل ال compte نتاعك باش تنجم تعمل follow تجي في ال compte نتاعي فهمتني ولا، اللي هو اسمه بيجي majuscule فهمتني ولا، تعمل ال ال compte نتاعك باش نجم تعمل follow، باش نجم تشاتي معنا وتحكي معنا في الشات. وكان déjà عندك compte مرحبا بيك، ما عليك كان تعمل كل follow. الاولاد برشا فوضى غادي كتستنى فيكم، برشا لعب، برشا gaming، برشا لغه، برشا حكايات الاولاد، برشا فهمتني ولا كل شيء، باش نعملوا كل شيء صاحبي، contenu على عجله صاحبي، وبرشا créativité بقدره ربي بشوية بشويه. ان شاء الله تكبر العائلة غادي كما كبرت لهنا، وبقدره ربي يكبروا في البلايص الكل. مرحبا بكم الاولاد، حاجتي بكم الغادي كما حاجتي بكم لهنا، خاطرني مالي باش ناقف لا لهنا ولا الغادي، كل حاجة في بلاصتها والخدمة ديما موجوده. نتقابلوا ان شاء الله في اقرب وقت ممكن. Peace and fucking love، ومرحبا بكم الاولاد، هنيوني بال subscribe نتاعكم خاصه.